التقويم في برنامج Articulate Storyline كيدار بطرق مختلفة. كاين مجموعة د الأنواع ديال الأسئلة. كنجيو هنا النوفيل ديابوزيتيف اللي كيكون لتحت ماشي الفوق هنا. فيمكننا نديرو اون كيسيون نوتي يعني غتكون واحد ديابوزيتيف فيها اون كيسيون نوتي، اولا اون كيسيون دونكيت، ولا كيسيون فورما ليبر، ولا اون ديابوزيتيف اللي كتجمع لي ريزولتا ديال لي ديابو ديال لي كيسيون. غادي نختارو هنا اون كيسيون نوتي بور ليكزامبل. اذا هنا عندنا لي كيسيون دو تيب فري فو، شوا مولتيبل، ريبونس مولتيبل، اتسيتيرا. عندنا هنا لاباريمون يعني اللي غيكون فيه واحد الميني ديغولون. فين ما نكليكي على شي الا بغيت نعرف التفاصيل ديال النوع ديال السؤال، السيفي اني نكليكي عليه عفوا باش يعطيني العنوان ديالو والوصف ديالو. اذا غندير لاباريمون يعني غيكون عندي واحد الميني منو ديغولون وندير انسيري. باغ ديفو من بعد ما كان انسيري هاد الديابو كيعطيني ارتيكوليت، كيعطيني هاد لافيشاج فورمولير باش نعمر السؤال ديالي والعناصر ديالو، ثم لو فيدباك لو غوتور. وعندنا لافيشاج العادي ديال الديابوزيتيف. اذا نرجع لافيشاج الفورمولير. انا ديجا وجدت الاسئله، غادي ندير لهم كوبي كولي. اذا هنا عندنا السؤال، وهنا نديرو complète les phrases avec les mots qui conviennent dans le menu déroulant puis valide. alors السؤال الأول السؤال الثاني إذا من بعد ما كتبت الأسئلة كاملة هنا خصني نكتب الأجوبة ديالها الصحيحة. ابخي كندير هنا لي غوتور. الوغ إلا كانت لا ريبونس بون باغ ديفو كيعطيني سي كوريكت vous avez sélectionné la bonne réponse. الوغ هادي بغيت أنا نبدلها. هنا في حالة الإجابة الخاطئة نبدلو لو ميساج. الفوق هنا عندنا عدد المحاولات اللي يمكن المتعلم يقوم بها. عندنا واحد باغ ديفو، غادي نديرو حنا 5 لحقاش هنا غير جو مونطرين ماشي امتحان حقيقي. الوغ اوتوماتيكمون بانت هنا واحد لو غوتور جديد اللي هو غيسيي وكاو جاوب في احد المحاولات الاربعه الاولى، جاوب خطا كيعطيه سي انكوريكت فوي غيسيي. غادي نبدلو حتى هاد الميساج ونمشيو لافيشاج ديال لي ديابوزيتيف. الوغ نديرو بريفيو. هنا خرجت لي واحد او تزادت لي واحد ديغولمون. علاش؟ لان الاسئله تعدات ليسباس ديال لاسين. غادي نحاول نحلو هذا المشكل. من جاوبوا على هذه الاسئله بشكل خاطئ باش نشوفوا رد الفعل. alors عطاتني incorrect. c'est incorrect, tu peux réessayer. لو غادي نجاوب الان غادي نجاوب الاجوبه الصحيحه. اذا هنا كيعطيني الميساج باللي جاوبت صحيح وكيقول لي كونتينيي. وبيان سور كندوزو للسلايد سويفونت. الوغ نحلو المشكل ديال
ديال الاسئله اللي كتخرج على هذا. نحاولوا نضيقوا شي شويه هاد الاسئله، كل سؤال نحاولوا نطلعوا شويه الفوق حتى تختفي ديك لاباغ. ديجا راه اختفت. مي سي بون، دابا يمكننا نشوفوا جميع الاسئله في نفس الصفحه. غادي ندوزو نكريو نوع اخر من انواع الاسئله. نمشيو لاكاي، نوفيل ديابوزيتيف، كيستيون او فورما ليبر، وغادي نختار غليسي ديبوزي. الوغ هنا عندنا في لافيشاج ديال الديابوزيتيف خصنا لي زيليمون اللي غندير لهم غليسي ديبوزي قبل ما نبداو نرجعوا لافيشاج ديال الفورمولير. الوغ عندي هنا ديجا دي زيليمون ديجا كريي، غادي ندير لهم كوبيي كولي. الوغ عندنا 4 د لي كاستيون اللي خص ليليف يجليسيهم في هاد جوج لي بواط. نجيو لافيشاج فورمولير، نكليكيو هنا، غادي نختارو السؤال الاول ثم السؤال الثاني، السؤال الثالث والسؤال الرابع. بالنسبة للجواب cette chèvre a de longs poils، إذا هنا عندنا ديسكريبسيون اللي غتكون فيزيك، وهادي دي كاليتي، هنا عندنا لي كاليتي، وهنا عندنا فيزيك. الوغ كما درنا بالنسبة للسؤال او سلايد ديال السؤال اللي قبل، غادي نحاولوا بيرسوناليزيو لي غوتور. اذا نرجعو هنا لافيشاج دو فورمولير، هنا عندنا اوكاو بدل نومبر دو طونطاتيف نردوه 3 باش نديرو الغوتور ديال اوكاو غيسيي. نديرو المعاينة لهاد السلايد. نديرو جواب عشوائي. انكوريكت، نعاودو. الوغ غنديرو الجواب الصحيح. كوريكت، كونتينيي. الان غنديرو في هاد السلايد هادي غادي نردوها للاخر. وغنديرو فيها alors tu es prêt es-tu prêt pour une petite évaluation. هنا سي ليليف مستعد باش يدوز ليفالياسيون اللي غادي نشوفوها في الفيديو الجاي، يكليكي سير هاد البوطون هذا، سينو يمكن له يرجع للدرس. الوغ نبداو الا بغى يرجع للدرس جو ريفيان ا لا لوسون. الوغ نديرو لا ديكلونشور، يمشي للديابوزيتيف. كاين الديابوزيتيف ديال لا لوسون. j'observe et je découvre. مني كليكي على هاد البوطون اوكي، ندوزو للبوطون التالي. اذا حتى هو نزيدو له ديكلونشور. هنا نديرو مثلا الي على سين،
la scène qui s'appelle Je m'évalue. Ok.